المنهج بتاعنا هو ديجيتال كوميونيكيشن سيستم، هدفنا الاساسي ان احنا ندرس ازاي اعمل ديجيتال سيجنال ايه؟ ترانسميشن، سواء بيس باند او ايه؟ او بود باند. طيب بس المشكله كانت بتقابلنا لو السيجنال نفسها ايه؟ انالوج، ان لو السيجنال انالوج ما ينفعش اعمل لها ديجيتال سيجنال ايه؟ ترانسميشن. طيب فكان السؤال ازاي احول انالوج سيجنال لايه؟ ديجيتال سيجنال، قلنا ده جزء الدكتور سمير. طيب وانا عشان احول انالوج سيجنال انالوج ديجيتال كنا بنعمل ايه يا شباب؟ في كذا ستاندرد عشان احول انالوج ديجيتال. خلاص اول ستاندرد بدانا فيه اللي هو الستاندرد بتاع مين؟ بي سي ام اللي هو البالس كود موديليشن. قال لك عشان تحول انالوج ديجيتال بعمل كام اوبريشن يا شباب؟ 3. اول عمليه اللي هي عمليه السامبلينج، بعد كده كوانتايزيشن، بعد كده عمليه الكولينج. يطلع ايه؟ تطلع البي سي ام سيجنال هي الديجيتال سيجنال. طبعا يا شباب احنا بدانا المره اللي فاتت بالسامبلينج وقلنا ان السامبلينج ايه المفهوم من السامبلينج؟ السامبلينج ببساطه بيحول الانالوج سيجنال من كونتينوس تايم يحولها لايه؟ يحولها لديسكريت تايم. لكن السيجنال زي ما هي لسه ايه؟ انا كونتينوس فين؟ في الامبليتيود، يعني انا لسه ما حولتهاش ديسكريت فين؟ في الامبليتيود. وعرفنا السامبلينج انالوج ايدل وايه؟ وباك. ده جزء السامبلينج، في مشكله فيه شويه؟ طيب النهارده ان شاء الله هنكمل بقى الجزء بتاعنا. طيب انت دلوقتي شباب نفترض ان عندي انالوج سيجنال، دي الانالوج سيجنال بتاعتي. دي الاكس اوف تي. الاكس اوف تي لما تدخل على البي سي ام سيستم اول عمليه بتقابلها عمليه ايه؟ سامبلينج. فالسامبلينج بيعمل ايه؟ بيحولها من كونتينوس تايم يحولها لايه؟ طبعا السامبل دي بتحصل كل قد ايه يا شباب؟ كل تي اس. دي كده الاكس اس تي. طيب الامبليتيود دي يا شباب هي تمثل ايه؟ فولتان صح؟ اللي هي ايه؟ اللي هي اكس ان تي اس. صح؟ مش السامبل، مش احنا قلنا يا شباب لما بعمل ايديال سامبل الاوت بتاعي بيبقى عباره عن امبالسز فانكشن، الامبليتيود بتاعها هو نفس الامبليتيود بتاع مين؟ بتاع السيجنال. يعني ايه نفس الامبليتيود بتاع السيجنال؟ يعني قيمه السامبل عند زيرو تايم هي نفس قيمه السيجنال عند ايه؟ عند زيرو تايم. خلاص؟ السامبل عند تي اس الامبليتيود بتاعها هو نفس الامبليتيود بتاع الاكس عند ايه؟ عند تايم تي اس وهكذا. طيب المشكله فين يا شباب؟ المشكله دلوقتي ان الامبليتيودز دي كونتينوس. يعني ايه كونتينوس؟ هو انت عارف السيجنال عند تي اس بكام؟ بصوا شوف ماشي بكام الفاليو دي؟ ممكن تطلع 1 فولت، ممكن تطلع 2، ممكن تطلع 2.2 فولت، ممكن تطلع 3.4. يعني ممكن تاخد اي فاليو فين؟ ممكن تاخد اي فاليو في المحور مين؟ في الامبليتيود اكس. خلاص اللي هو الممثل الفولت بالنسبه لنا وهي الكتريكال سيجنال. فقال لك طيب بس انا مش عايز كده، انت عايز ايه؟ انا عايز السيجنال بتاعتك عشان تبقى ديجيتال لازم تبقى ديسكريت في التايم وديسكريت فين؟ في الامبليتيود. قال لك طب ازاي اخليها ديسكريت في الامبليتيود؟ هي السيجنال قيمتها كده 1 فولت، 1.2، 2.4، 3.6 وهكذا. فقال لك ما احنا هنعمل بقى ايه؟ مش انت دلوقتي السامبل حول السيجنال من كونتينوس تايم حولها ديسكريت تايم. ناخد بقى السيجنال دي ادخلها على الكوانتايزيشن. الكوانتايزيشن بيعمل ايه؟ يحول السيجنال من كونتينوس امبليتيود يحولها لايه؟ ديسكريت امبليتيود. قال لك يعني ايه يحولها ديسكريت امبليتيود؟ قال لك ببساطه بعمل عمليه ابروكسيميشن، تقريب. تقريب يعني ايه؟ انت في الرياضه لما تيجي تتعامل بارقام تيجي يطلع لك رقم مثلا كام؟ 36.2، بتروح كاتبه ايه؟ 36. هو رقم الصح 36 ولا 36.2؟ 36.2. بس انت بتقول ان الكسر ال 2 من 10 ده لما تقارنه بالنسبه للرقم اللي هو 36 كان بيه ايه؟ نجلكت. هنا نفس الكلام بالظبط. هو قال لك ايه؟ هو قال لك دلوقتي لقينا ان السيجنال مش لازم ابعت السيجنال بالظبط. ليه؟ لان لقينا ان لو مثلا دي تمثل فويس الودن بتقدر تفهمها انتنستي معينه. يعني ايه انتنستي معينه؟ يعني لو السامبل دي امبليتيودها 1.2، انا خليتها 1 فولت. ال 2 من 10 او ال 1 من 10 فولت اللي ناقص دول الودن في حاله الفويس مالها
مش هتحس بيه. خلاص؟ يعني ايه الامبليتيود ممكن لو في فاريشن بسيط في الامبليتيود، الفاريشن ده ممكن ما ياثرش على مين؟ على السيجنال. بس مش شرط، مش فاريشن ايه؟ مش هي مثلا 1.2 تخليها نص. لا، فاريشن يبقى ايه؟ زي ما بنقول ايه؟ قصور منين؟ قصور بالسيجنال، حاجات قيم صغيره. لو السيجنال حصل فاريشن في الامبليتيود بتاعها قصور صغيره، ممكن اعمل لها ايه؟ ممكن انجلكت حاجه زي كده. بس مش شرط ان الفاريشن ده يبقى ايه؟ قليل. فاحنا قلنا طب ما نستفيد من الموضوع ده ازاي؟ تعالى نمسك السيجنال بتاعنا ونعمل زي الرياضه. انت في الرياضه بتعمل ايه؟ انت مثلا الارقام بتاعتك لازم تكون رقم صحيح. فلو انت عندك ارقام مثلا 5 6 7 وهكذا، لو انت الرقم طلع لك 5.2 تقربه لكام؟ ل5. طب و5.8 طب على اساس ايه؟ على اساس ثريشولد. انك ايه؟ حاطط في دماغك ان في عندك ثريشولد معين. ايه الثريشولد ده؟ اللي هو 5.5. فبتقول لو اقل من 5.5 يبقى الاقرب من مين؟ من 5. يبقى الفاريشن اقل فين؟ انك تقرب ناحيه ال5. طيب اللي هنا عشان توصل لل5 هتنقص بقد ايه؟ 2/10. لكن لو خليتها 6 يبقى كانك هتزود عليها قد ايه؟ 8/10. 2/10 ب 8/10. وهنا نفس الكلام 5.8. الاقرب انك تقربها لمين؟ ال6. لكن عن مين؟ 5. نفس الكلام بالظبط هو ده الكوانتايزيشن. الكوانتايزيشن عباره عن ايه شويه؟ الكوانتايزيشن ببساطه عباره عن باجي كده بقسم الليفل بتاع الامبليتيود بتاعي لليفلز. تعالوا نفترض ان الليفلز دي اللي هي كام؟ 0 فولت، 1 فولت، 2، 3، -1، -2، -3. فايه اللي بيحصل شويه؟ انا بيبقى داخلي مين؟ سامبلز. يبدا يعمل ايه؟ يبدا يمسكهم سامبل سامبل. هي الداتا بتدخل على الكوانتايزر ايه؟ مش سامبل. طيب هتدخل السامبل الاولانيه يبص على الامبليتيود بتاعها. لا، الامبليتيود بتاعها كام؟ 1.2 فولت. في مشكله؟ طيب يبقى ايه السامبل اللي داخل دلوقتي؟ 1.1 فولت. يبدا يبص الكوانتايزر، هو انا ايه الليفلز اللي عندي؟ انا ممكن اطلع ايه؟ انت ممكن تطلع 1 فولت او 2 فولت. طيب يبقى السؤال ال1.2 دي ما بين ايه وايه؟ ما بين ال1 فولت وال2 فولت، يبقى اكيد هيروح لواحد منهم. السؤال اطلعه انهي واحد فيهم؟ بتعمل ايه؟ نفس الرياضه. اقربه لمين؟ فبنيجي ما بين الواحد والاثنين بنحط ايه؟ ثريشولد. الثريشولد في الحاله دي اللي هو كام؟ 1.5. فلو السامبل اللي داخل امبليتيودها اقل من 1.5 تطلع ايه؟ تطلع 1. فسامبل داخله 1.2 فولت. ايه اللي اوت اللي هيطلع في الحاله دي؟ هتطلع سامبل بس امبليتيودها كام؟ 1 فولت. ده في التايم ايه؟ 0. طيب بعد تي اس هيدخل تاني على الكوانتايزر سامبل جديده. السامبل الجديده قيمتها كام؟ قيمتها 2.4. طيب يروح داخل السامبل الجديده قيمتها 2.4. طيب انا ايه الامبليتيودز بتاعتي؟ الليفلز بتاعتي انا بطلع يا 1 فولت يا 2 فولت يا 3 فولت وهكذا. طيب هي السامبل دي في واقعه ما بين ايه؟ ما بين الاثنين والثلاثه. طيب انا دايما ما بين كل تو ليفل لازم يكون فيها يا شباب ثريشولد. في الحاله دي الثريشولد اللي هو 2.5. تبص هل السامبل اللي طلع اقل من 2.5 ولا اعلى من 2.5؟ اقل من 2.5. 2.4. طيب اقل من 2.5 يبقى قربها لمين؟ للاثنين. يبقى عندي تي اس هتطلع سامبل. هتطلع سامبل منين؟ من الكوانتايزر. الامبليتيود بتاعها كام؟ 2 فولت. يبقى الكوانتايزر يا شباب هتدخل له سامبل، هتطلع برضه سامبل. بس كل الفرق ان انا عملت ايه؟ عملت ابروكسيميشن للسامبل. يعني ايه عملت ابروكسيميشن؟ تقريبا امسك السامبل واشوف اقرب ليفل ليها ايه واوقع ليه. في مشكله؟ طيب السامبل اللي بعدها، السامبل اللي بعدها كانت 3.6. طيب 3.6 يبقى ما بين ايه؟ ما بين الليفل 3 والليفل كام؟ 4. ليفل 3 وليفل 4 لازم في النص فيه ثريشولد اللي هو هيبقى ليفل 3.5. 3.6 اعلى من 3.5 ولا اقل من 3.5؟ اعلى. يبقى عند 2 تي اس هتطلع سامبل من الكوانتايزر امبليتيودها كام؟
4 فولت. يبقى كده يا شباب انت الكوانتايزيشن عمل ايه؟ حول لك السيجنال من كونتينوس امبليتيود لديسكريت ايه؟ امبليتيود. نعم. هو كانت السيجنال 3.6 ال 4 الفرق دي جابهم منين؟ يعني هو اللي بيطلعها. هو في الاخر السيجنال بتبقى داخله ايه؟ بلس. خلاص داخله بلس امبليتيودها كام؟ 3.2. هو يروح مولد بلس امبليتيودها كام؟ 4. ايه المشكله؟ ايه المشكله فين بس؟ مش كده 4 جت منين؟ هو لو انا جيت طلبت منك انك تولد بلس امبليتيود 10 فولت، تعرف تولدها؟ ما تجيب بلس جنريتور يولد لك بلس امبليتيود 10 فولت؟ بس مش عارف السيجنال اللي لا انت ممكن بقى تجيب بلس جنريتور مش بيطلع هو امبليتيود معين، الامبليتيود بتاعه متغير. انا قصدي مثلا لو 1.2 انا بشيل ال 2 لا شباب هو الكوانتايزر مش واخد 2 شايلها، بس ده فولت. خلاص يعني كانه بياخد السيجنال، يعني ايه عارف كانه بيعمل ماب. يعني مش عارف بالظبط. يعني بص شباب ده ببساطه بيبقى حاجه شبه كومبارتر. تمام؟ كومبارتر ما هو انت ايه مش عندك فاليو، انت عندك رينج. خلاص؟ فانت كومبارتر بتقارن ايه؟ بتقارن الفولت اللي بيجي بواحد ونص. خلاص؟ لو اقل من واحد ونص انت مثلا تبقى حاطط على الفي سي مثلا 1 فولت، مش عارف الكومبارتر بيطلع الفي سي يعني نيجاتيف في سي، يبقى الكومبارتر بتاعك ده الفي سي بتاعه مثلا 1 فولت، النيجاتيف في سي مثلا 0. ده مثال عليه يعني حاجه بسيطه يعني، لانك هنا ما ينفعش تقول ايه هشيل 2 من 10، اصل ده مش بتقدر. انت بالسيجنال بتجيلك، هو بيعمل ايه؟ بيقارن ايه؟ بيقارن السيجنال اللي جايه بالثريشولد. طب هو بيقارن ده ممكن تبقى اعلى شويه اقل شويه، مش بيعمل كده، فبيبقى عباره عن كومبارتر. يعني الكوانتايزر ده ممكن تتخيل كانه ايه؟ كانه حاجه شبه الكومبارتر. تقارن السامبل البلس اللي جايه، الفولت بتاع البلس اللي جايه بالفولت بتاع مين؟ الثريشولد. اكبر من الثريشولد يطلع الليفل الفولت الاعلى. الاقل يطلع النيجاتيف اللي هو الفاليو الاقل منه. طب يا باشمهندس لو طلعت على الثري شولد بالظبط؟ لا الثري شولد بقى في الحاله دي بنعتبر ان ايه؟ مش هتفرق. ما هو انت لو طلعت فوق هتطلع قد ايه؟ نص. ولو نزلت هتنزل قد ايه؟ فكأن الايو دلوقتي ايه؟ واحد. فما بتفرقش طلعتها فوق او نزلتها تحت. دي يعني عارف زي ما نقول ايه؟ ده صح وده صح. لان في الاخر الفاليو، ما هو انت بتعمل يا شباب، هو فكره الكوانتايزيشن ايه؟ طلع لفوق ونزل لتحت. انك بتحاول تشوف الليفل اللي يقلل لك الايه؟ اللي يقلل لك الايو. صح؟ فلو هي على الثري شولد فسواء طلعت الليفل اللي فوق او طلعت الليفل اللي تحت، ما هي نسبه الايو واحده، فمش هتفرق. في مشكله يا شباب؟ طيب يبقى دلوقتي شباب تاني اوبريشن بعملها في عمليه تحويل الانالوج سيجنال ديجيتال سيجنال اللي هي ايه؟ كوانتايزيشن. ايه مفهوم الكوانتايزيشن؟ ببساطه ان انا باخد السامبلز بحولها من كونتينوس في الامبليتيود بحولها لديسكريت فين؟ في الامبليتيود. ازاي؟ ان انا بمسك سامبل كل سامبل اقارنها بايه؟ بالليفلز بتاعتي. اشوف اقرب ليفل اللي يقلل لي الايو واطلعه. في مشكله؟ بالظبط. لا مش ارقام صحيحه. بطلع السيجنالز بتاعتي ليفلز. ما هو مش شرط يا شباب انها تبقى 1 و2 و3، ما ممكن تبقى ليفل 1 نص و1 1 ونص. يعني لو كانت واحده نص اصلا بالظبط. شباب ركزوا معايا، الليفلز دي مش شرط انها تبقى 1 فولت و2 و3، مش شرط ارقام صحيحه. انا بس عملتها كده عشان ابسطها لك. لكن ممكن الليفلز تبقى ايه؟ نص، 1 ونص وهكذا. يبقى فين الثري شولد دلوقتي؟ ما بين الواحد وواحد ونص. 1 و25%. لو السامبل اعلى من 1 و25% تتقرب لمين؟ 1 ونص. اقل من 1 و25% تتقرب لمين؟ للواحد. يبقى الليفلز مش شرط ارقام صحيحه، الليفلز ممكن تبقى اي فاليو. في مشكله؟ طيب خلاص يبقى احنا عرفنا شباب ان الكوانتايزيشن ما هو الا عباره عن عمليه ابروكسيميشن السامبلز بتاعتي انتوا ايه؟ انتوا ليفلز. طيب كام ليفل يا شباب؟ احنا بنفترض ان بيبقى ان ليفل، ان كابيتال. يبقى ايه الان كابيتال يا شباب؟ نمبر اوف ليفل بتاعت الكوانتايزر. نمبر اوف ليفل. خلي بالك يا شباب كده انا خلصت.
دي سي. هو لسه في حاجات هشرحها ما تقولش يعني. بالظبط. ايه بقى شباب الكودينج؟ الكودينج ببساطه ان هو ايه؟ الكود ده كود. يعني ايه كود يعني مش فاهم؟ قال لك كل ليفل، انت عندك كام ليفل؟ نفترض شباب انا عندي من 4 لحد هنا، دول 8 ليفل. 8 ليفل. تحط في اللوجيك. لو عندك 8 حاجات مختلفين، عايز تفرق ما بينهم باكواد. يبقى الكود بيتكون من كام بت؟ 3 بت. 3 بت. اللي هو تشوف 8 دي 2 اس كام؟ 2 اس كام؟ 2 اس 3. فتعمل ايه؟ تقوم ماسك ال 8 ليفل. الليفل اللي تحت 0 0 0. الاحتمال اللي فوقيه 0 0 1 0 1 1 0 0 1 1 1 0 0 لحد الليفل كام؟ 8. الكودنج بيعمل ايه يا شباب؟ هو ايه اللي جاي للكودنج دلوقتي؟ كوانتايزد سامبل. السامبل اللي جاي للكودنج مش السامبلز. الكوانتايزد ايه؟ يعني ايه كوانتايزد سامبل؟ يعني السامبلز اللي جايه للكودنج حاجه من 8 حاجات. يا ده يا ده يا ده يا ده لحد الليفل كام؟ مفيش في النص. ما انت خلاص قربت. يبقى الكودنج بيجي له حاجه من كام حاجه؟ 8 حاجات. مثال عليه اللي احنا لسه ماشيينه ده. ايه اول حاجه هتيجي للكودنج؟ هتيجي السامبل الاولانيه اللي هو امبليتيودها كام؟ اللي احنا ماشيين في الطبيعي بتاعنا 1 2 3 اللي هي سامبل امبليتيودها كام؟ 1 فولت. الكودنج كل اللي بيعمله عنده جدول. السامبل اللي جاي لي كام؟ 1 فولت. بص في الجدول. ال1 فولت ده ايه الكود بتاعه؟ 1 0 0. يقوم طالع من الكود 1 0 0. ايه ال 1 0 0 اللي طلع؟ ده طلع قصاد اول سامبل دخلت الكود. تاني يا شباب. ادي السيجنال. عملت لها سامبل، طلعت السامبلز. دخلت السامبلز دي دخلتها على الكوانتايزيشن. ايه اللي طلع من الكوانتايزيشن؟ طلعت برضه سامبل بس مالها؟ كوانتايزد. يعني ايه كوانتايزد؟ يعني كل سامبل منهم بقت واحد الامبليتيود بتاعها هو امبليتيود من 8 امبليتيود مفيش غيره. طلعت الكوانتايزد سامبل بتاعتي. السامبلز بتدخل على مين؟ على الكودنج. الكودنج بيعمل ايه؟ يمسكهم واحده واحده. كل كوانتايزد سامبل يشوف الامبليتيود بتاعها كام ويشوف الكود بتاع كل ليفل. عشان انا لسه قايل كل ليفل ليه كود. فالسامبل الاولانيه اللي دخلت الامبليتيود بتاعها كام؟ 1 فولت. ال1 فولت ده ايه الكود بتاعه؟ يبقى السامبل دي لما تدخل على الكودنج ايه الكود اللي هيطلع قصادها؟ 100. طيب هتدخل السامبل اللي بعدها اللي هي امبليتيودها كام؟ 2 فولت. الكودنج يعمل ايه؟ يبص عنده السامبل دي امبليتيودها كام؟ 2 فولت. طب هو ال 2 فولت ده الكود بتاعه ايه؟ 101. يوم بعد ما يطلع 100 يطلع ايه؟ تدخل السامبل الثالثه امبليتيودها كام؟ 4 فولت. بص عنده 4 فولت ده الكود بتاعه ايه؟ 3 وحيد. وهكذا. مش كده؟ عشان كده شباب الكوانتايزيشن هو ده المهم. لان الان بتاعتك عندي البيت بتاعت كل كود الان سمول دي يا شباب اللي هي ايه؟ نمبر اوف بيتس. عدد البيتس بتاعت ايه يا شباب؟ بتاعت كل سامبل. يعني كل سامبل هتدخل على الكودنج هيطلع قصادها كام بت؟ فهمنا يا شباب الان سمول؟ يبقى هو الان سمول النمبر اوف بيتس. النمبر اوف بيتس بتمثل بيها ايه؟ عدد البيتس اللي بتمثل بيها كل سامبل. او كل ليفل يعني لو انت عايز تمشي ليفل مش مشكله. طب ما هو اكيد بقى في ريليشن ما بين الان سمول والان كابيتال. انا لسه قايل مش لما قلت لك انا عندي 8 ليفل عملت كود من كام بت؟ 3. يبقى ايه الريليشن ما بين الان كابيتال والان سمول؟ ان الان كابيتال هي عباره عن 2 اس ايه؟ ان سمول. معايا ولا في مشكله يا شباب؟ طيب نيجي نشتغل السيجنال. وده بي سي سيستم. هدخل في الكوانتايزيشن دلوقتي، في تفاصيل في الكوانتايزيشن هنقولها، بس خليك بس الاوفر فيو بتاع السيستم ككل عشان في مساله دلوقتي هنحلها في اخر السكشن على السيستم كله. خلاص؟ برضه ان شاء الله نيجي نحل مساله الميد تيرم بتاع السنه اللي فاتت بتاع دكتور سمير برضه. كانت مساله على ايه؟ السيستم كله، اداك انالوج سيجنال تقعد تمشي مع انالوج سيجنال لحد ما توصل لمين؟ الديش. اوكي؟ يبقى ببساطه يا شباب زي ما احنا قلنا عشان احول الانالوج سيجنال لديجيتال سيجنال اول ستاندرد البي سي ام ستاندرد بيتكون من كام اوبريشن؟ 3. ايه هي؟ اخد الانالوج سيجنال
اعمل لها اول حاجه عمليه ايه؟ سامبلينج. تعمل ايه عمليه السامبلينج؟ تحول السيجنال من كونتينوس تايم لديسكريت فين؟ تايم. بس لسه الامبليتيود ماله؟ كونتينوس. بعد كده السامبل دي سيجنال دي تدخل على كوانتايزر. الكوانتايزر يعمل ايه؟ ياخد كل سامبل يقرب الامبليتيود بتاعها لاقرب ليفل. طيب الكوانتايزر بيتكون من كام ليفل؟ بيتكون من ان كابيتال ليفل. طيب بعد ما اخد كل سامبل اقربها لاقرب ليفل ليها. كل ليفل بيبقى ليه كود خاص بيه. مين اللي بيبقى عنده الكلام ده؟ الكود. كل ليفل الكود بتاعه بيبقى مكتوب عنه. فكل ليفل بيجي للكودينج يعمل ايه؟ ياخد السامبل يشوف الليفل بتاعها كام يطلع الكود اللي قصاده. بس كده حولت الانالوج سيجنال لديجيتال سيجنال. في يا شباب اي مشكله في البي سي ام سيستم؟ في حد عنده سؤال؟ طيب تعالوا بقى نرجع تاني للكوانتايزيشن. انت قلت لي الكوانتايزيشن بياخد السامبل يعمل لها ابروكسيميشن للليفل بتاع السامبل اقرب ايه؟ ليفل. طب هي ايه انواع الكوانتايزيشن؟ الزيرو دوت ما بعتبروش ليفل. طيب ايه انواع الكوانتايزيشن يا شباب؟ خلاص بس الكلام ده خلاص مفهوم؟ في حد عنده سؤال فيه؟ طيب هقول عليك هو جبت السؤال ده ايه قدامي؟ طيب السؤال ده يا شباب ايه انواع الكوانتايزيشن؟ قال لك الكوانتايزيشن ده بيتقسم لنوعين. قال لك يا اما يونيفورم كوانتايزيشن قال لك يا اما ايه؟ يا اما نون يونيفورم كوانتايزيشن. يا شباب يبقى تاني الكوانتايزيشن بيتقسم لنوعين، يا يونيفورم كوانتايزيشن يا نون يونيفورم ايه؟ كوانتايزيشن. خلي بالك بقى اليونيفورم كوانتايزيشن بيتقسم جوه كام نوع؟ نوعين. في حاجه اسمها ميد تو ميد وميد ايه؟ ميد وايز. يبقى في ميد تريد كوانتايزيشن وفي ميد وايز ايه؟ كوانتايزيشن. ميد تريد وميد وايز. وايز طيب تعالوا نمشي واحده واحده. هو ايه يونيفورم كوانتايزيشن يا شباب؟ قال لك يونيفورم كوانتايزيشن قال لك كوانتايزر بيبقى يونيفورم. يعني ايه يونيفورم؟ قال لك يعني لما بتيجي تقسم الليفلز بتاعتك بتقسمها ثابته. مش فاهم برضه يعني ايه؟ تعالى عشان تمسك حاجه زي كده. المسافه يا شباب ما بين الليفل والليفل دي بنسميها حاجه اسمها كيو. يبقى ايه كيو يا شباب؟ المسافه ما بين كل ليفل وايه؟ وليفل. كيو دي اللي هي اسمها ايه؟ اللي هي بنسميها الكوانتايزر ستيب سايز. كوانتايزر ستيب سايز. كوانتايزر ستيب سايز من اسمها يعني ايه؟ يعني كل يبقى انت عندك ليفل خلاص؟ الليفل اللي بعده الفرق المسافه ما بينه وما بين الليفل اللي قبله قد ايه؟ كيو. وبعدين تزيد كيو وبعدين تزيد كيو. يعني دي كانها الستيب اللي بتتحرك بيها فين؟ في الكوانتايزر. طيب احنا عملنا ايه يا شباب؟ مسكنا الكوانتايزر جبنا الانبوت اوتبوت ريليشن. واحد يقول لك يعني ايه الانبوت اوتبوت ريليشن؟ يعني علاقه الانبوت بتاع الكوانتايزر بالاوتبوت بتاع مين؟ بتاع الكوانتايزر. فجينا رسمنا رسمه كده. طيب شباب ركزوا معايا. فجينا عملنا ايه؟ ده الاوتبوت بتاع مين؟ بتاع الكوانتايزر. ده الانبوت بتاع ايه؟ الكوانتايزر. فجينا قلنا ايه؟ اللي داخل الكوانتايزر وده خارج الكوانتايزر. طيب ركزوا معايا يا شباب. هو الكوانتايزر ده ايه اللي بيدخل له؟ سامبل. السامبل دي ليها امبليتيود. خلاص؟ الامبليتيود ده قيمته كام؟
انت عندك الرينج شوف قيمته كام. قال لك اه بس واحده واحده. هو انت هنا في المثال ده جيت قلت لي ايه؟ جيت قلت لي انا عندي ليفل 0 ليفل 1 ليفل 2 ليفل 3 وهكذا. طيب تعالى نمسك الليفل 1 ده. انت قلت لي ليفل امتى السامبل احطها ليفل 1؟ لو كانت اكبر من النص واقل من 1.5. لو السامبل اللي جايه امبليتيود اقل من كام؟ الثري شوت اللي ما بين الليفل 1 والليفل 2 اللي هو كام؟ 1.5. فلو في سامبل امبليتيودها اقل من 1.5، 1.4 1.2 زي دي، تطلع كام؟ تطلع 1. طب ليه بتقول ان السامبل لازم تكون اكبر من 1؟ طب نفترض ان السامبل اللي جت طلعت 8 من 10. دخلها ايه؟ اوصلها لايه؟ 1. نشوف هي السامبل امبليتيودها كام؟ 8 من 10. يبقى ما بين ليفل ايه وليفل ايه؟ ليفل الزي وليفل ايه؟ ال1. نعمل ايه؟ نمسك التو ليفل نحط ما بينهم ايه؟ 3 شوت. فما بين الليفل 0 والليفل 1 هيبقى في 3 شوت عند كام؟ نص. فلو السامبل اكبر من نص يبقى اقرب لمين؟ للواحد. طيب ولو اقل من نص يبقى اقرب لمين؟ للزيرو، صح؟ طيب طب لو السامبل اللي جايه امبليتيودها ماينس 2 من 10. ماينس 2 من 10. ماينس 2 من 10 يبقى تحت الصفر وما بين الماينس ايه؟ خلي بالك ده ماينس 1 سوري. ما بين الصفر وما بين ليفل ايه؟ ماينس 1 فولت. يبقى تعمل ايه؟ تمسك ما بين الصفر وما بين الماينس 1 فولت تقعد تحط ايه؟ اللي هو هيبقى ماينس نص. ماينس ال 2 من 10 مش اقل من ماينس نص؟ او اكبر يعني. اكبر يبقى اقرب لمين؟ الصفر. يبقى تطلع ايه؟ زيرو. يبقى السؤال امتى الليفل صفر يحصل؟ لو الانبوت اللي داخل الامبليتيود بتاعه اكبر من ماينس نص واقل من كام؟ نص. فلو طلع لو السامبل اللي داخل على الكوانتايزر الامبليتيود بتاع السامبل اكبر من ماينس نص، يعني طلعت ماينس 2 من 10. طلع ماينس 1 من 10. طلعت 2 من 10. مش كل ده في الرينج اللي ما بين الماينس نص فولت والنص فولت؟ ايه الاوت اللي هيطلع؟ زيرو. عملنا ايه يا شباب؟ قلنا طيب يبقى تعالى نمشي هنا. يبقى لو الانبوت قيمه الانبوت فولت اكبر من ماينس كام؟ نص. واقل من كام؟ نص. ايه الاوت اللي هيطلع؟ الاوت ايه يا شباب؟ صفر. صح ولا لا؟ طيب. طب لو السامبل اعلى من نص خلاص بس اقل من 1.5 تطلع ايه؟ 1 بالظبط. يبقى ما بين نص لحد كام يا شباب؟ 1.5. ده الانبوت. يبقى لو الانبوت اللي داخل الامبليتيود بتاعه اكبر من نص فولت ده الانبوت واقل من كام؟ 1.5. ايه الاوتبوت المناظر ليه؟ هيطلع الليفل ده هو الليفل 1 فولت ده هيحصل امتى؟ طيب هيطلع يا شباب هيطلع كام؟ 1 فولت صح؟ بس وهكذا بقى. طيب من 1.5 ل 2.5 ده بنسميه ميد تريد. ليه بنسميه ميد تريد؟ عشان في ليفل عند الصفر. لو الكوانتايزر في ليفل عند الصفر بنسمي نوع الكوانتايزر ده ايه؟ ميد تريد كوانتايزر. في مشكله؟ طيب المسافه اللي بتطلع دي هو ده طلع 1 بعدين طلع 2 بعدين المسافه دي بنسميها ايه؟ كيو. ما هو مش الاوتبوت بيطلع بكيو؟ مش الليفل. مش انا قلت المسافه ما بين الليفل صفر والليفل اللي بعد المسافه دي ايه؟ كيو. فدي كيو بعدين تزيد كيو بعدين تزيد كيو وهكذا. ايه كيو؟ كوانتايزر ستيب ايه؟ سايكل. في مشكله في الرسمه دي يا شباب؟ طيب دي رسمه الميد تريد. طيب معانا مثلا ايه يا شباب؟ رسمنا رسمه زيها بس رسمه مين؟ رسمه الميد رايز. هو كل الفرق ايه يا شباب بقى؟ ان الميد رايز مفيش ليفل عند الصفر. يعني الصفر ده مش ليفل. الصفر ده ايه؟ 3 شوت. لكن في الحاله دي مش انا قلت لك في ليفل عند الصفر؟
يبقى ايه نوع الكوانتايزر ده؟ ميد ريت كوانتايزر. طيب لو الكوانتايزر مفيش ليفل عند الصفر يبقى اسمه ايه؟ ميد وايز. هيبقى شكله ازاي؟ كده. ايه معنى اللي انا كتبته ده؟ ان مفيش عند الصفر مفيش ليفل. امال ايه؟ لو الانبوت اعلى من 0 فولت واقل من الفاليو دي اللي هي على حسب اشوف بكام، يطلع مين؟ يطلع الليفل ده. طب لو اقل من 0 فولت، لو الانبوت اللي داخل اقل من 0 يطلع الليفل ده. خلاص؟ يبقى مفيش يبقى الاوتبوت بتاعك هل عند هو ده الاوتبوت. هل في ليفل عند الصفر؟ مفيش. يا اكبر يا اقل منين؟ ده اسمه الميد ايه؟ كويس. ان مفيش ليفل عند الصفر، لا الليفل يا اكبر من الصفر يا اقل منين؟ من الصفر. وهكذا بقى. بيغير عن السيشن وده بيتغير عن السيشن لان هنا الصفر مبقاش ليفل. ايه ميزه ما بينهم يعني؟ ايه مش فاهم مش ميزه. ده نوع عايز تعمل النوع ده؟ ميزه بقى. عندي 4 ليفل. نص، 1.5 ماينس نص ماينس 1.5. الكيوب كام؟ كيو انا قلت المسافه ما بين ليفل وليفل. 1 1 1. طيب الليفل نص فولت ده المسافه ما بينه وما بين 1.5. فين الثريشولد؟ 1. عند ايه؟ الواحد فولت ده ايه؟ ثريشولد. طيب فين الليفل النص ده؟ فين الليفل اللي تحتيه؟ ماينس نص. طيب ما بين الليفل نص فولت والليفل الماينس نص فولت فين الثريشولد ما بينهم؟ يبقى هنا الزيرو ده بقى ايه؟ ثريشولد. فبتقول ايه؟ لو الفولت السبل اللي داخله اعلى من 0 فولت واقل من 1 فولت تطلع مين؟ نص. ما هي بس ما هي. مش انا بقول لك لو الانبوت فولت مش ده الانبوت؟ لو الانبوت اكبر من الصفر واقل من 1 يطلع مين؟ نص. يعني ما تعملهاش عند الصفر. نص يعني عند ايه؟ عند اوتبوت من نص فولت. طيب طب لو اعلى من 1 فولت واقل من 2 فولت 1 ل 2 تبقى ايه؟ 1.5. باشمهندس هي كان نون يونيفورم كوانتايزيشن صح؟ ايه علاقه بنان يونيفورم شويه؟ ما طلع ستيب نص بعد كده طلع ستيب 1 كده عادي يعني؟ مالها ستيب يعني هو طلع الستيب الاولانيه نص بعد كده يعني المسافه بين الليفل بين الزيرو والليفل الاولاني نص. كيو كان كام هنا؟ 1. فين نص دي؟ دلوقتي بتقول زادت نص. فين زادت نص؟ صار نص ونص. ماشي خلاص. انت بتبص على ايوه خلاص ما اعتبرتش صفر ليفل. ماشي تمام كده يا شباب. بس ده اسمه ايه يا شباب؟ الميد وايز. في حد عنده سؤال؟ طيب مش كفايه تمام. محمد عايز كده. بس عايز كده. طيب طبعا الدكتور اثبت لكم اللي هو الكوانتايزيشن تو سيجنال ريشيو. كوانتايزيشن. طيب هو بص شايف هو خلي بالك من حاجه. الكوانتايزيشن ايه ده ساعات بنسميه نويز. بص هو ليه سميناه نويز؟ يعني ساعات بنسمي الكوانتايزيشن سيجنال تو نويز ريشيو. يعني لو الدكتور قال لك مثلا ايه احسب لي السيجنال تو نويز ريشيو يعني قصده ايه؟ احسب لي السيجنال تو كوانتايزيشن ايرور ريشيو. خلاص هي فكره يا شباب. هو الكوانتايزيشن ده احنا بنعتبر ان الكوانتايزيشن ده نوع من انواع الايرور او يعتبر كانه نويز.
ليه؟ هو النويز يا شباب بيعمل ايه؟ بالظبط النويز لما بتضاف على السيجنال مش الامبليتيود بتاع السيجنال بيتغير يا بيزيد يا بيقل على حسب مين؟ حسب قيمه النويز. طب هو الكوانتايزيشن بيعمل ايه؟ هو مش الكوانتايزيشن انت بتجيلك سامبل ليها امبليتيود. هل هي دي السامبل اللي بتبعتها ولا بتغير في الامبليتيود بتاعها؟ بتغير في الامبليتيود، فبنعتبر ان عمليه الكوانتايزيشن كانها تكافئ عمليه ايه؟ كانها مش ديستورشن، ديستورشن بيغير في الويف فورم نفسها. انا بالظبط انا بعتبر ان ايه ان قيمه السيجنال الفولت بتاعها اتغير فكأن ضاف عليها ايه؟ نويز. طبعا الدكتور اثبت لك طلع في الاخر ان الدي كيو دي بتساوي كام؟ طلعت بتساوي كيو سكوير على كام؟ 12. خلاص؟ طبعا. هو الدكتور قال لكم اثبات عليكم ولا مش عليكم؟ وريك سامبل. بس هو اكيد طيب الكيو بقى شباب بتساوي ايه؟ كيو بتساوي 2 بي ماكسيموم على ان كام؟ او ساعات بنسميها حاجه اسمها ايه يا شباب؟ بنسميها دايناميك ريت على الان كام؟ خلي بالك يا شباب القوانين دي مهمه عشان المسائل. يعني انتوا عليكم هو كده كده الدكتور ده كل ايه؟ اثبات. كده كده اثبات ده اكيد عليك بس لازم القوانين دي تتحفظ عشان دي هنستخدمها فين؟ في المسائل. طيب نمشي طيب والسيجنال باور يا شباب بتساوي ايه؟ هو كان قال لك السيجنال باور في حاله الساينوسويدال سيجنال بتساوي يا شباب بتساوي في سكوير على 2 حاله الساينوسويدال. مهمه الكلمه دي ليه؟ عشان ممكن يجي في الامتحان يقول لك افترض ان عندي انبوت سيجنال نوت ايه؟ نوت ساينوسويدال ويطلب منك انك تحسب السيجنال تو نويز ريشيو. فهتقعد تحسب الايه؟ دي كيو ملهاش علاقه. بعد ما تحسب الدي كيو هتقعد تحسب السيجنال باور. لو السيجنال باور مش ساينوسويدال يبقى ما ينفعش تعوضها لي هنا. تقعد تقول لي ايه السيجنال باور في سكوير على 2 غلط. لازم تروح تعمل ايه؟ اثبتها. كده يا شباب تعالوا في القانون بتاعها يعني. في مشكله يا شباب؟ ايه القانون بتاعها انا مش فاهم. القانون بتاع الشباب السيجنال باور هي عباره عن انتجريشن انا نسيت. الماجنتيود السيجنال سكوير دي. واحد على البيت. واحد على البيريد انتجريشن على 1 بيريد لان هو الباور بتبقى عاده البيريودك سيجنال. فالاس واحد على البيريد انتجريشن السيجنال سكوير يعني بتكمل على 1 بيريد. مش دي البيريود سيجنال؟ بيريودك سيجنال البيريودك سيجنال بنحسب لها باور. الابيريودك بنحسب لها حاجه اسمها انرجي اللي هو خطوط السيجنال. يبقى واحد على البيريود انتجريشن 1 بيريود للسيجنال سكوير. الكلام ده امتى يا شباب؟ لو السيجنال قال لك انها نوت ساينوسويد بس هو عادة يعني بس مش دايما يعني عشان بس ايه لو جت في الامتحان تبقى واخد بالك. عادة بيقول لك ان هي ساينوسويدال ايه؟ سيجنال فعلى طول السيجنال باور دي سكوير على كام؟ على 2 بس لو ما جاتش ساينوسويدال مش تكتبها على طول عشان ما تلخبطش نفسك في الامتحان. اوكي يا شباب في مشكلة لحد هنا؟ ايا كان ساينوسويدال توصل اي حاجة او الخطوط ده تطلع لي في السيجنال. طيب احنا قلنا يا شباب احنا قلنا الكوانتايزيشن فيه كام نوع؟ نوعين. في اليونيفورم كوانتايزر وفي النون يونيفورم ايه؟ كوانتايزر. هو ايه النون يونيفورم كوانتايزر؟ المشكله فيها يا شباب المشكله لقينا ان في سيجنالز خلاص زي السبيتش اللي هو الكلام بتاعنا يعني بيطلع حاجه مش نون يونيفورم؟ لا كفايه بقى دكتور. ركزوا معايا في السؤال ده عشان السؤال ده شامل كل حاجه احنا قلناها لحد دلوقتي. هي بتاعت
كان عايز يشوف الايه الماكسيمم ايه اللي يحصل. فكأن التغير بتاع الانبوت يبقى ماشي لينير. لا دي حاجه ثانيه. ده لما جه يحسب الكوانتايزيشن ايه؟ لا لما كان بيشوف مين اعمل تاني بيقول الانبوت طيب مين الانبوت لا خلاص بصي كده. خلاص يعني شوفي النقطه دي في نقطه الانبوت. اوكي؟ لو النقطه بعد فوق يبقى ده الاول. مسافه لما بتمشي كده ده الانبوت. شوفي ده بالظبط. شباب اكتبوا بسرعه عشان اول ما اخلص همسح. ليه الشباب كله يكتب؟ نعم؟ شيتس. لا دكتور سمير الجزء بتاعه في الشيت. ايه بيعمل ايه؟ ملوش شيء. عندك مرجع كده اقعد بقى افكر. كده هو لازم شباب يا ريت كله يكتب عشان خاطر انا همسح السبوره واستخدم السبوره كلها. يا شباب assume the sampling rate of 4 samples per second with sample taken at t equal موجب سالب 8 3 على 8 5 على 8 وكذا. طيب خلصتوا؟ طيب يقول لك ايه يا شباب؟ يقول لك عندك سيجما ام اوف تي واني 6 ساين دي باي تي. يقول لك is transmitted using 4 بيت باينري بي سي ام سيستم. يبقى معنى كده هو هيعمل ايه؟ هياخد السيجنال دي يحولها ديجيتال ويبعتها.
خلاص عن طريق بي سي ام سيستم. 4 بت. The quantizer is of the mid-rise type، يعني الكوانتايزر نوعه ايه؟ mid-rise with step size 1 فولت. Q. Sketch the resulting BCM waveform for the one complete cycle of the amp. الموضوع كله ببساطه شباب، بيقول لك ان السيجنال امسك 1 سايكل منها، قول لي شكل الاوت بتاع بي سي ام سيستم، ارسم لي الويف بتاعه. اوكي يا شباب؟ assume the sample rate of 4 sample per second. افترض ان السامبل ريت بتاعك بكام؟ 4 سامبل فين؟ سنه. والسامبل تيكن ات تي ايكوال موجب او سالب طن، موجب او سالب 3 على 8 وهكذا. ايه معناها؟ يعني السامبل باخد كل سنه السامبلز بتاعتك هتبدا من عند 1 على 8 سكند. ركز في الحته دي يا شباب، الحته دي مهمه جدا. قال لك السامبلز تيكن ات ايه؟ السامبلز هاخدها امتى؟ عند موجب او سالب 1 على 8، موجب او سالب 3 على 8. يعني معناه قصده ايه؟ قصده ان اول سامبل هتاخدها مش عند زيرو. يعني احنا بنيجي نقول لك ايه؟ نيجي عند زيرو طن ناخد سامبل، لا. هو اول سامبل هياخدها عند كام؟ عند طن 1 على 8 سكند. اللي بعدها هتبقى عند ايه؟ 3 على 8 سكند. وبعدين 5 على 8 وهكذا اهو. يبقى ما حدش يعمل اول سامبل عند مين؟ عند الزيرو. ماشي؟ طيب طبعا نمسح نشتغل مع بعض. ايه؟ مالك؟ ايه اسمه؟ ما مش قادر. تلبي زمر موبايل الموبايل مر بجد والله مش كده. طيب تعالى نشوف نمشيها طبعا. تعالى نمسك اول حاجه الام سيجنال. الام سيجنال عباره عن ايه؟ الام تي 6 ساين 2 باي تي، صح؟ طيب يعني الاف بتاعتك بكام؟ واحد اف بالظبط. دي 2 باي اف تي، يبقى الاف بكام؟ 1 اف. يعني تي بكام؟ 1 سكند. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو انا حبيت احسب الام اوف تي هتبقى شكلها ازاي يا شباب؟ ساين ويف، يعني تبدا من الصفر. ثانيه. هو كان قال لك ايه؟ خد 1 سايد، صح؟ 2 باي اف ساين 6 2 باي تي يعني ايه؟ يعني التردد بتاع السيجنال 1 هرتز. يعني تي بواحد ايه؟ سكند. يعني تي 1 سكند. يعني السيجنال دي بتعمل كومبليت سايكل فين؟ ثانيه واحده. 1 سكند. طيب ايه المطلوب؟ بيقول لك انا هاخد الانبوت سيجنال دي ادخلها على بي سي ام سيستم. طيب هو البي سي ام سيستم عشان بيتكون من ايه؟ سامبلر. بي سي ام سيستم تجيب الانبوت سيجنال تدخل الاول على ايه؟ سامبل. بعد كده تدخل على كوانتايزر. بعد كده تدخل على كولر. طيب هنا السامبلر بيعمل سامبلنج معدل قد ايه؟ المسارات الدايره. هو قال لك ان انا باخد سامبل 4 سامبل فين؟ الثانيه. يعني اف اس بكام؟ او بلاش هذا ما ساعات ما بتحبش نكتب هرتز يعني عشان هنكتب 4 سامبل بايه؟ باف سكند. ده الاف اس. طيب هتدخل بعد كده على الكوانتايزر. ايه نوع الكوانتايزر؟ ميد رايز. ده مهم جدا. ميد رايز. طيب بس كده وخلاص ولا اداك معلومات ثانيه؟ 4 بت 16 ليفل. قال لك دي حاجه ثانيه. الكيو بتاعته كام؟ 1 فولت. 1 فولت اللي هي الكوانتايزر ستيب سايز. في معلومه ثانيه قال لك ان الكودر 4 بت.
ارثماتيك سيجنال يعني ايه 4 بت بي سي ام سيستم؟ يعني الكودر ده كل سامبل ببعتها في كام بت؟ 4. يعني الان سمول بكام؟ 4. يبقى الان كابيتال بكام؟ 16. 2. ما هو ان سمول يعني 16 كام؟ 16 بالايه؟ كده شرح مش كان قال لي ترانسميتد اوفر 4 بت بي سي ام سيستم. 4 بت دي اللي هي نمبر بت بتاع الكود. طيب تعالوا يا شباب نمشيها واحده واحده. ادي السيجنال. ايه اول حاجه هتاخدها؟ هتدخل عليها يا شباب سامبل. طيب ايه بقى شكل الاوت بتاعي؟ ام اس تي. ده كده الاوت بتاع مين؟ سامبل. خلي بالك من حاجه، هو قال لك ايه؟ هو قال لك انا باخد سامبل عند ايه؟ بدايه من 1 على 8 سكند، مش من 0. عشان ما انتش جاي هنا كاتب لي ايه؟ ان سامبل غلط. هو في الاخر خالص قال لك ان السامبل باخدها عند فين؟ عند 1 على 8 سكند. يبقى عند 1 في محور تي في سامبل هتبقى موجوده عند كام؟ 1 على 8. وسامبل عند كام؟ 3 على 8. وسامبل عند 5 على 8. في سامبل ثانيه؟ في. كمل هو انا دلوقتي اف اس ب 4 سامبل بير سكند، يعني تي اس بكام يا شباب؟ ربع ايه؟ سكند. او بمعنى صح 2 على 8 ايه؟ فانت خدت سامبل عند 1 على 8، السامبل اللي بعدها هتبقى فين؟ 3 على 8. بعدين 5 على 8. بعدين 7 على 8. هي 7 على 8 اقل من 1 سكند ولا لا؟ لو 7 على 8 دي لو الفاليو دي كانت اكبر من 1 سكند هقول لك ما تاخدهاش. ليه؟ لان هو قال لك خد كام سايكل في الانبوت؟ 1 سايكل. يعني كانه معنى صح بيقول لك اقف عند ايه؟ عند ال1 سكند. في مشكله؟ ف 7 على 8 قبل الواحد يبقى دي موجوده. بكام بقى؟ عوض في المعادله. احنا عايزين نعرف ايه؟ عايزين نعرف قيمه السيجنال عند 1 على 8 سكند. نعوض في المعادله اللي فوق. نعوض في المعادله. فتيجي تقول الفيرست سم هتحصل امتى يا شباب؟ مش هتحصل عند الام 1 على 8 سكند، عند تي بتساوي 1 على 8، يعني هتساوي كام؟ 6 ساين باي على 4. ساين 2 باي في تي اللي هي 1 على 8، يعني كانها 6 ساين باي على 4. خلاص باي على 4 اللي هي كام؟ 45 صح؟ 45 يبقى 6 على جذر 2. 6 على جذر 2 هتطلع 4.24. اوكي يا شباب؟ طيب يبقى تيجي عند 1 سم، يبقى السيجنال دي لما تدخل على السامبل هيطلع ايه؟ هتطلع 4 سامبل. اول سامبل هتطلع عند زمن كام؟ 1 على 8. امبليتيودها كام؟ يبقى عامل سامبل الامبليتيود بتاعها كام؟ 4.24 فولت. بعد كده سكند سامبل. سكند سامبل هتحصل امتى يا شباب؟ عند 3 على 8 اللي هي 2 تي اس. ها 6 ساين 6 ساين 2 باي على 3 على 8 هتطلع كام يا شباب؟ 3 باي على 4 اللي هي 135. 24 فولت. كانت كده جبت. ده صح؟ ايوه صح. كوزين 45. لا هي الساين مش بتيجي. يبقى الفولت الواحد هتعد عليه كم مره؟ انت خدت عند 1 على 8 طلعت فين؟ لما خدت عند 3 على 8 طلعت عند نفس النقطه. ايه المشكله دي؟ ريدان. هتطلع كده
شباب 4.24 يعني عشان كده كام؟ ام اس وتي اللي هي طبعا هي كانت اكس اس وتي طبعا اكس اس ان هي نفسها قيمه الامبليتيود بتاع السيجنال، فانت بتعوضي عن الزمن بتاع التي اس عشان تعرفي قيمه السيجنال. طيب بعد كده يا شباب السيلد سن هنقعد عند كام؟ 5 على 8 وهكذا. هتطلع السيلد بكام يا شباب؟ ماينس 4.24 فولت ماينس 4.24% فولت. في مشكلة؟ طيب عملنا السامبل. المفروض السامبل ده هيدخل ولا كده عليه يا شباب؟ كوانتايزر الاول هيدخل على ميد رايز كوانتايزر. صح؟ طيب تعالوا بقى ندخله على ميد رايز كوانتايزر. كل سامبل من الاربعه سامبل هتدخل على الكوانتايزر هتتقرب لايه؟ ليفل. فين بقى الليفل؟ اللي بعمل زي بس مش النص. اللي هو كام؟ 27 مين؟ ده ليفل؟ بالظبط. يبقى المفروض يا شباب الاول ايه؟ تروح تعرف الليفلز فين؟ دلوقتي مطلوب منك انك كل سامبل هتدخل تقول لي السامبل دي هتتقرب لليفل اسمه كذا. ليفل 1 فولت، ليفل 2 حسب الليفل. طيب فين بقى الليفل؟ مش بتقول. يبقى هتقربوا لي ازاي؟ يبقى المفروض الاول تروح تشوف الليفلز فين وبعدين يبقى ارجع بقى اخد السامبل واهو. طيب فتعالى بقى نبني الاول الكوانتايزر. الكوانتايزر قال لك ده نوع ايه يا شباب؟ ميد رايز. ميد رايز. ليه النقطة دي مهمة جدا؟ لأن ميد رايز يعني ايه؟ يعني مفيش ليفل عند الصفر. يعني ايه مفيش ليفل عند الصفر؟ يعني في ليفل فوق الصفر وفي ليفل تحت الايه؟ الصفر، بس في شرط. من سالب 6 ل 6 ان الليفل اللي فوق الصفر واللي تحت الصفر لازم المسافة ما بينهم تبقى ايه؟ 1 فولت. 1 فولت. طيب يبقى في ليفل فين وليفل فين؟ بالظبط. يبقى عشان تحقق انك تعمل تو ليفل، واحد فوق الصفر وواحد تحت الصفر والمسافه ما بينهم 1 فولت، يبقى لازم الاولاني فين والثاني فين؟ يبقى الاولاني الليفل الاولاني هيبقى عند نص فولت والليفل اللي تحت هيبقى عند كام؟ هيبقى عند ماينس نص. يبقى كده في ليفل عند نص وليفل عند ماينس نص، المسافه ما بينهم قد ايه؟ 1 فولت. 1 فولت. طيب لو نفس المساله هي بس بدل ما قال لك ميد رايز قال لك ميد تري، انت هتعمل ايه؟ بالظبط. تحط الاول ليفل عند الصفر وتيجي من عند الليفل بتاع الصفر تطلع 1 فولت وتنزل 1 فولت، تطلع كيو وتنزل ايه؟ كيو. في مشكله يا شباب؟ يبقى خلي بالك هل نوع الكونتايزر ميد تريد ولا ميد ايه؟ لان موضوع ساعتها الكونتايزر هيختلف تماما. هو كيو 1 فولت هي ماشي، بس فين الليفل؟ فهنا هيبقى ليفل عند نص والليفل ماينس كام؟ نص. لو كان ميد تريد كان هيبقى في ليفل عند صفر 1 2 وماينس 1 وماينس كام؟ طيب عملت ليفل عند نص وماينس نص. امسك كل ليفل واطلع فوق. كل ليفل واطلع فوق. نص اطلع 1 فوق. هو كيو كام؟ 1. يعني كل ما بين كل ليفل وليفل كام؟ 1. في ليفل عند كام؟ 1 ونص. طبعا انت كده يعني خلاص يعني ولا ايه؟ حد 8 ونص او المفروض 7 كام ونص. ليفل؟ 16. يبقى 8 فوق و8 ايه؟ تحت. فانت دول كام؟ بقى كمل بقى. 4 ونص 5 ونص و6 ونص 7. وتعمل نفس ال8 اللي فوق دول ايه؟ تحت. تنزل بقى. يبقى عند ماينس نص ماينس 1 ونص ماينس 1 ماينس 2 ونص ماينس 3 ونص ماينس 4 ونص ماينس 5 ونص ماينس 6 ونص ماينس كام؟ 7. بعد ما خلصت يفضل يعني بعد ما عملت الكلام ده بالمره اعمل الايه؟ الكودك عشان يبقى خلصنا منه. يعني ايه؟ هو مش كل ليفل من ال 16 ليفل دول بيبقى ليه كود خاص بيه؟ طيب مش انت عندك 16 ليفل؟ ابدا من اخر ليفل وكون لحد فين؟
اللي فوق. في مشكله؟ يبقى ابدا من الليفل اللي تحت خالص 4 اصفار. بعدين 0 0 0 1 وهكذا بقى. طبعا ده هيبقى 0 1 1. المهم يا شباب كملوا يعني. طيب نيجي بقى يا شباب للايه؟ للكوانتايز. ده خلاص احنا كده عملنا ايه؟ كوانتايزيشن خلاص بنيناه. تعالى نمشي واحده واحده. ايه اللي هيحصل؟ انا السيجنال عملت لها اول حاجه سامبلنج، حولت 4 سامبل. طيب كل سامبل هتدخل على ايه؟ كوانتايزر. تطلع ايه؟ تطلع ليفل. خلاص؟ طيب فاول سامبل هتدخل اللي هي 4.24 100 فولت. هتتقرب لايه؟ لأقرب ليفل. ايه اقرب ليفل؟ قلنا يا شباب تمسك السامبل شوف موجوده ما بين كام وكام؟ 4.5 و5 وكام؟ 4.5 و5.5. فين الثريشولد؟ 4.5 3.5 4.5 3.5 سوري ما بين 3.5 وكام؟ 4.5. فين الثريشولد؟ 4. طيب هي اكبر من 4 ولا اقل؟ اكبر. يبقى ال 4.24 تتقرب لكام؟ 4.5. ودي 4.5 نفس الكلام 4.5. ودي ماينس 4.5 ماينس 4. في مشكله؟ يبقى كأن السامبلز يا شباب هتطلع سامبل مش امبليتيودا بقى 4.24 هتطلع سامبل امبليتيودا كام؟ 4.5 ماينس 4.5 ماينس 4. في مشكله؟ طيب ده هيدخل بعد كده شباب على ايه؟ الكود. الكود هيعمل ايه؟ كل سامبل يحولها لكود. فتطلع السامبل الاولانيه، السامبل الاولانيه امبليتيودا كام؟ 1 0 1 1 4.5. 4.5 ايه الكود بتاعها؟ 1 1 0 0. اهو ده الكود بتاعه. السامبل اللي بعدها كودها كام؟ 1 1 0 0 1 1 0 0 ماينس 4.5 0 0 1 1 ماينس 4.5 مشكلة؟ 1 1 0 0 دي السامبل الاولانيه. تاني سامبل هتدخل يطلع 1 1 0 0 لان هم نفس بعض. تدخل السامبل الثالثه ماينس 4.5 يبقى توصل عند ماينس 4.5 هيطلع الكود بتاعها كام؟ 0 0 1 1. السامبل الاخيره 0 0 1 1. طيب يبقى ايه بقى شكل شباب الويف فورم بتاعتك؟ اللي هي بقى لو قال لك ارسم لي ايه؟ ارسم لي البي سي ام ويف فورم. بس تروح كاتب كده. شغل الشباب اللي خارج اللي طالع هيطلع اول حاجه ايه؟ 1 1 0 0 بعدين 1 1 0 0 بعدين 0 0 1 1 بعدين 0 0 1 1. يبقى ايه شكل البي سي ام فورم يا شباب؟ ديش في مشكله؟ ده شكل الديجيتال سيجنال يا شباب. يعني السيجنال دي
شايفين السايكل دي؟ ده الايه؟ ده الديجيتال سيجنال المناظره دي. ده اللي بيتباع بقى. سواء بقى تاخدوا بقى تبعتوا بيس باند، تبعتوا بورد باند زي ما انت عايز بقى، تصور فيه زي ما انت عايز. خلاص دكتور. في مشكله حد هنا؟ طيب نعم. هو حضرتك كده عملتها ليه؟ يعني عملتها ليه؟ الناس اللي بعد زي ما حضرتك قلت انها بتبقى ريستريكت او فتبقى المفروض زي ما عملناها في الميد رايت اللي هو ايه؟ لا ستيك كيسز دي علاقه ما بين الانبوت والاوتبوت كرسومات، لكن ايه اللي بيبقى داخل؟ اللي بيبقى داخل سامبل ليها امبليتيود بتطلع ايه؟ بتطلع برضه سامبل. بس كل الفرق ان لو امبليتيود بتاعها مثلا 4.2 انا المفروض ما يطلعليش كسور. انا المفروض تطلع ايه؟ تطلع ليفلز زي ما انت قلت ديسكريت. ديسكريت يعني ايه؟ يعني 3.5 تطلع 4.5 يعني تطلع ليفلز معينه مش اي ليفل. يعني ما يطلعش. طب بصي ثانيه واحده خليها يعني ايه؟ كمان 5 دقايق قولي بعد ما نمشي. طيب يا شباب عشان في حاجه في الاخر. خلاص يا دكتور. ايه يا شباب مشكله البي سي ام سيستم؟ ايه عيب البي سي ام؟ عيب البي سي ام يا شباب الهاي باندويث. خلاص شباب هنقول بس حته صغيره وبعدين امشيكم والعكس صار يسال. ايه يا شباب مشكله البي سي ام سيستم؟ يعني احنا قلنا البي سي ام سيستم بحول بين انا وديجيتال، خلاص حولنا انا سيجنال لايه؟ ديجيتال سيجنال. ايه بقى العيب الطريقه دي؟ قال لك عيب الطريقه دي يا شباب ان البي سي ام بيستهلك هاي باندويث، فيري هاي باندويث. يعني ايه فيري هاي باندويث؟ تعالوا سيبوا المساله دي، تعالوا عشان ناخد اكزامبل اللي هو في حاله الفويس. لو الانبوت سيجنال فويس، في الانبوت سيجنال فويس يا شباب يبقى الباند بتاع السيجنال كام؟ 4 ايه؟ كيلو 4 كيلو هرتز صح؟ طيب احنا قلنا الفويس 4 كيلو هرتز مينيموم قد ايه؟ لما تيجي تعملوا سامبل المفروض الاف اس يبقى مالها 2 كيلو مينيموم ضعف الباند 2 4 يبقى المفروض الاف اس تبقى كام؟ 8000 سامبل بير سكند ده 8 كيلو يعني. طيب ماشي وبعدين 8000 سامبل بير سكند هتدخل على الكوانتايزر وبعد كده الكودنج. في الفويس عشان الصوت يبقى مقبول خلاص لازم يبقوا كام ليفل؟ 256 ليفل. ليه؟ ده عشان يبقى عشان تحول الصوت حاجه مقبوله خلاص لازم نبقى في ليفل ما يقلش عن 256. لو قلت عن 256 يبقى الديفرنس ما بين الصوت او الديفرنس ما بين الليفلز هيبقى ايه؟ كبير. خلاص هيبقى في ديستورشن عالي في الصوت فمش هتسمع الايه كواليتي كويسه. يعني في برضه لازم يبقى في نسبه كواليتي مقبوله. فالمينيموم يبقوا كام؟ 256. 256 يعني كام بت؟ 8 8 بت 8 بت. خلاص؟ طيب 8 طيب 8 بت يبقى معنى كده ان الويت بتاعك هيبقى ايه؟ انت عندك 8000 سامبل في الثانيه صح؟ كل سامبل ممثله بكام بت؟ 8 8 بت. يعني مطلوب منك في الثانيه تبعت كام بت؟ 8000 في 8 64000 8000 سامبل كل سامبل بتتمثل في 8 يعني 8 في 8000 تطلع كام؟ 64 كيلو بت بايه؟ بالسكند. ده الريت. ده عدد البيتس اللي بتتبعت. طيب يعني هبعتها في باندويتس قد ايه؟ الشانل الباندويتس بتاع الشانل قد ايه؟ هي الباندويتس بالظبط الباندويتس بتساوي الريت على ايه؟ الريت على 2. يعني بناخدها مع دكتور ابراهيم الموقع ده. باندويتس تساوي الريت على 2 يعني 64 كيلو يعني محتاج باند قد ايه؟ 32 كيلو هرتز. يعني عشان تاخد الصوت وتبعته محتاج تشانل الباندويتس بتاعها قد ايه؟ مع انك لو خدت الصوت وبعته انا هتبعته في باند قد ايه؟ 4 كيلو 4 كيلو؟ 5 كيلو مش باند الصوت 4 كيلو؟ يعني انت محتاج تشانل الباندويتس بتاعها قد ايه؟ 4 كيلو؟ لو هتبعتها انا لو عايز تبعتها ديجيتال يبقى الباندويتس بتاعها يبقى كام؟ 32 كيلو. يعني شوف قد ايه كم مره ضعف. خلاص؟ ده يا شباب عيب ايه؟ ده عيب البي سي ام سيستم.
ان عشان لو هتبعت الانالوج سيجنال هتتبعت في باند. لو خدت السيجنال وحولتها لديجيتال وبعتها ديجيتال هتحتاج باندلز اكبر بكتير من لو انت بعتها ايه؟ انالوج. بس طبعا ده بيجي على حساب حاجه ثانيه، ان الادفانتج بتاعت الديجيتال طبعا اللي هو النويز بيمنع النويز. يعني هي دايما حاجه على حساب ايه؟ حاجه. ما تفتكرش ان خلاص ان كده احسن حاجه، انا حولت الانالوج ديجيتال، لا حولت الانالوج ديجيتال، مميزات الديجيتال خدت مميزات الديجيتال بس جه على حساب حاجه ثانيه ليه؟ الباندلز.